الا اختي بغيت نمشي نقضي واحد النهار في الدار صافي ماشي مشكله ما تعطليش الله يعطيك الصحه حيت الا جا سامي وما لقاش غيحيح عليا صافي ما غنتعطلش غنجي في ساعه اش غنقول لك راك غتبقى فيا مسكينه الله يحسن العوان الراجل مات وخلى لها اليتامى والدنيا والزمان صعيب راه الله يحسن العوان وصافي العدد عندك ماشي هو هذاك الخدمه ديما معطله عندك انت اصلا يا شباب عاش عندي شي مشاكل في الدار وانا عيانه شويه داك الشيء العالم راه كله عنده المشاكل الا ما عجبكش الحال ما بقاش نوصل ليك داك الشيء اللي حاس به واللي كنشوفه فيك ما يكفي العمر وما يكفي خلود حيت كنبغيك كيما بلا حدود بجميع اللغات انا باغي نقولها لك وغادي نغنيها باش نوصلها لك ماما تكير وجو تامي لاف يو نبغيك يما انت الروح اللي حياتها الحاني انت اللي عطيتي لكلامي معاني انت القوافي اللي حلت لساني وانت هي النوطه اللي سحراني ارضي انت وقلبك موطني نفديك بعمري قبل باش كنسد عيني بالليل زاري مدليل ايام بدال عليها من سكيب فلي سمون مو بي كارسون ديما معلي سير بالليل على وجهك العلوي صا سير سير توحشيني الله كتحفظي فين ماما يا ماما كتبدل حفظ معاك يلا اجي حفظ السلام عليكم ذكرى الوجه ديالي خلاص تحفظي بس هذا الوالد قتل عقاري عليه الوالد تبارك الله يصلحهم الله يصلحكم ديك الكويره السر والد السهر الكويره في الماريو والسرواره منشور في الحي انا نعس شويه في العشيه غادي نخرج نضرب شي دواء الله يعاونكم الله يسهل نقني مازال معطل يرزيني رابع ما كان تقطر يا خارج اليوم مرسان تاع روح انا غادي نخرج فين غادي وليد عاد لي واحد الدري صاحبه مشى رايح مع شو غنت تعطلش وليد الله يسهل والله معاك وليد هلا جاي كي داير بخير الله يحفظك واش يجي يا صاحبي ديال دير مصايب ديال المريض انا ها صافي ما تعطلش يا الله يحفظك يا الله انا نسناك بقيتي من جهه كبيره صاحبي قول لي قول لي كاين شي كل شي كاين يلا نطلعوا للبيت هذيك الساعه ونكملوا باقي هنايا صاحبي
اش ندير اخويا عبد الجليل اخويا؟ اللهم هنايا صاحبي مخبي قاعد الغراض هنايا، اللهم شنو تعرف حتى 300 درهم تما اش دير لينا صاحبي؟ بقى مالك الدراهم وراي اللي دايره معنا المزيان دابا قسما بالله العلي العظيم، هاي جوج كاديات كي شي ديرو خليهم ليا هنايا باش نصرف منهم. واش كتبان لي 300 درهم في السيمانه وعندك هادشي موجود؟ راهي دايره المزيان اخويا، ما كبا تجيب انت هيك اخويا خليها على الله وصافي. كما قلتي 300 درهم ما قلت لك والو في السيمانه، تابعنا الكرا واختي الصغيره قبيله صاحبي نسيت لا جاكيطة بالي البرد باش نلبسها، رجعت لقيت شمون الدار كيقول الوالده 3 شهور ما خلصتي، والوالده مخبيه عليا ما قايلاش لي عمو ولدي السيمان. لا يا خويا ما عرفتش اش غندير. واش نقول لك ابا عجلي، سخن سخن وكون خير ان شاء الله ونسى على كل شيء. باغي ندوخ خوتي هادشي كامل ما منوش، باغي ندوخ يا ما بغيش نفيق ونبقى فهاد الفوت. لا لا يفو عطيني جواني نحل بعيني باش نشوف. لا يفو خاشي دقا دقا في راسك الفوق وانا غادي، واش دخلكم في حياتي وبيب نغنطي ما تغط في راسي وفوقاش غنعيق يومي تزور حبالي وفوقاش غنفيق غنموت انا بنادي. بعد مني اللي ميتا كيف كنا كي كتاش تكون بحال متا، بعد مني اللي ميتا كيف كنا كي كتاش تكون بحال متا. كاي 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 من كدوب النفاق وخوشي ما جانا سوق لي الفاق، تحت راسي وانا ساحل قتني غادي الشاق. سامي اه حار حار حار، انا غادي نمشي غدا نتلاقاو في خدمة. تسنى صاحبي تانا بطل نويوك صاحبي. لا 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 بقى بقى ترى عارف الكارتي يا صاحبي كي لي راسي. اه تكمل مش خايف مني. باغي ندوخ خوتي هادشي كامل ما منوش، باغي ندوخ يا فايق عليا خشي لي راسو مزيان يفايق معانا فايق. شوف فيا فين هو الدب؟ انا
هذاك كيبان لي باقي ناس، عاود هبطوا الماء بارك عليه. دابا تقول فين هو الدب ولا لا؟ تقول فين هو الدب ولا لا؟ دابا نقول لك جوج كلمات شوف، تقول لنا فين هو الدب ولا غتشمو؟ عرفت لك كون لقيت الدب كون حياتي هنا ملكة. شنو اسمي شنو؟ اسمي رابيع. واش غنعرف انا اسمي رابيع؟ قلبي حتى آخر يوم في عمري حب من أول حياة وهم ربيعة. اسمي شموك وحاس اسمي شموك سميت حيدي ذاك شو مسح لها شو جبوا عندي البيش طريح يلا تنطر يلا قساح زيد قساح زيد قساح زيد عم تضرب لي شي حتى زيد قساح يلا زيد فقط لي اري الموقع الرئيس يلا زيد قساح قساح زيد تعصر معايا مزيان يلا تعصر دابا طق مني انا كاسكيت الله يرحمك انا كاسكيت كارلك الموضوع ما كاسكيتك سيل داركم طلع من اللي فكرة المهم سمح لينا تغلطش لنا مع واحد البروش واش بصح ديك الهضره ديال كريم مو بصح ديك الهضره كريم مو خدام من واحد المعمل وعطينا مولد سيمان ونخرج ما عرفتش اش غندير المهم ما نقولكش كلمه شوي صوفي راسك ما كرهتش ندير اي حاجه غير على قبل امي ما تصوفي راسك وغدي الفلوس ولكن بالروج ولا واش خدم معانا ما كرهتش غدا ان شاء الله نتلاقى واحد الوزير الكبير دي الحوايجك وجعني وتلاقاو شمال زين هالك هادي غدا ان شاء الله مع الخمسه زين هالك هادي ايمن حيد هادشي وخرجو دير ليه شي حاجه في جيبو واخا الشر سمعني مزيان البارح دوينا بالليل دابا راه بدلت شي الحوايج هاد الادريسه هاي شده
السوار شاهم السيد غتدخل عليه باللي غتلقاه ناعس غتصفي عليه. الا نجحتي معنا في هذه المهمه غنعطيك الامانه ديالك وغتضرب معنا افراج اخرين احسن من هادو وغتقعد مزيان الا عجبتيني غتضرب معنا ضربات احسن من هادو. يلا سير في حالك. هربوا العزيز. دابا تقلتي لي هذيك النهار تشوفني هرب. شوفني هرب. زوان الساف كنت. انت شاد جوان وكتهضر مازال كتقول لي ها هو جوان. ما تضربنيش الساف راه صافي. انا غنضربك غير فوق. من 2048 ساعة احنا. هو عنده طريفة شوف شوف. قبل ما نشوف فيك عاد شنو حسيت انك قضيتي المهمه قضيتيها ولا لا؟ شاف شحال كنلعبو هنا الله يرحمه. ايمن نعم الشاف جيب لي الامانه. واخا الشاف هاك الامانه ديالك. شكرا عمتي صافي دور ميا. ماما خويا هادشي تاع انا هو بنتي غيجي دابا ان شاء الله الله يجيبها على خير. وليدة كده شلين من جاك هادشي؟ الوليدة قال لها تعرف هاد الفلوس من جا. المهم سمعيني هذاك من الدار صبق لي عام ديال الكار. شنو وليدي واش عرفتي؟ شكون قال لك؟ سمعتي ملي كنت خرجت. المهم سمعيني صبق لي عام ديال الكار السلام عليكم. لاباس لاله بخير؟ دار عبد الجليل ما كاينش عبد الجليل هنا؟ واش انت مو؟ انا مو وليدي. كاينش في الدار؟ لا ما كاينش. تنطي لاله راه ما خاصكش ديري حتى ستور على ولدك. وليدي علاش غنستر عليا؟ الا كاين عبد الجليل عندنا معاه واحد جوج كلمات وغادي يمشيو بحالنا. انت وليدي دخل حتى تقلب بيدك وشوف. هاد البنيه هادي اش كتجيب؟ اختو. فين مشى عمي عبد الجليل؟ مشى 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 من هنا. واخا لاله سمحي لنا. شكون انت وليدي؟ حنا البوليس. كاين باس وليدي؟ لا ما كاين باس ان شاء الله الحاج. لا ما تخافي اخويا وخليك انت تما خليك تما خليك تما نجي عندك. انا غنصيفط لك الرئيس ونجي عندك. راه عيط لي الاخر قال لي راك في هذيك الزنقه ديال الحفاري تما. يلاه خليك تما خليك خليك انا نجي عندك دابا. يلاه
نوصل ليك داكشي اللي حاس بيه واللي كنشوفو فيك. ما يكفي العمر وما يكفي خلود حيت كنبغيك كيما بلا حدود. بجميع اللغات انا باغي نقولها لك وغادي نغنيها باش نوصلها لك. ماما تكير وجو تايم اي لاف يو نبغيك يا ماما. خويا قلبك موطيني نفديك بعمري قبل ما تساوميني. كلام العالم كله ما يكفيني. خافضت الرافعه اذا رجعت الى درج وابست جبال مثل ما كانت هباء. علم البت وكنتم ازواجا ثلاثه واصحاب الميمنه ما اصحاب الميمنه واصحاب المشتبه ما اصحاب المشتبه.